شريقي بيجي بيجي بويا دي قداو شرقا بقا بقا بويا دي قدو. شباب الحباب والاصحاب، bonjour، السلام عليكم، bonsoir، ça va، tout va bien؟ انت والوقت اللي قاعد تتفرج فيه في الفيديو هذايا، vlog جديد. واليوم عندنا اربع بلايص باش نمشيو لهم، واليوم خويا باش نصور لكم الغروب نتاع الشمس. لكن قبل ما نمشيو للغروب نتاع الشمس، فما ثلاثة بلايص اخرين باش نمشيو لهم. بلاصة عين صغيرة يعوموا فيها العباد، وفما بلاصة اخرى كما نقولوا نحن شطر دوره نتاع بحر، هي موجودة بعد صخرة من الصخرات تجي فوق. اعذروني يوم زفافي ما قدرتش افرح زيهم. المهم الرحلة هذه تترأسها المراة اليوم، هي اللي باش تهزنا للبلايص هذوما. donc انا راني ما اخترت حتى بلاصه، البلايص هذوما اختارتهم هي. عندها ذبانه قاعدة تقلق فيها، عندها توا درج. المهم ننطلقوا توا مع بعضنا. OK، let's go. O casal mais lindo do Brasil. شباب، ما تنساوش الدعم نتاعكم للفيديوهات هذوما. عندي توا période مانيش قاعد نهبط في ال chaîne YouTube هذايا، donc راني نستحق الدعم نتاعكم يا boy. j'aime و partage والا j'aime و commentaire والا المهم اعمل موضوع صاحبي، اعمل موضوع، انزل على اي bouton، المهم ما كان ال bouton ال positif، مش ال bouton اللي ماهيش positif. OK. Les enfants، وصلنا للبلاصة الأولانية. البلاصة الأولانية ورايا، مانيش عارف تراو فما حفرة كبيرة على الآخر، ما مازلت ما مشيتش غاديك والماء ماهوش باين من هنا. البلاصة هذيا اسمها Blue Hole Dive. ال hole معناها حفرة، وال dive بلاصة يغطسوا فيها، معناها يجيوا عباد لهنا مختصين في الغطس ويهبطوا للحفرة هذية ويغوصوا اللوطة بالكل. خلينا نمشي ساعة نوريكم شنية ال vue اللي موجودة من هنا، على خاطر اللي قدامي هذايا الكل بحر. لكن انا تلفت من هنا على خاطر الشمس مقابلتني، اذا كان باش ندور الكاميرا ما كمش باش تراو حتى شيء. ومن بعد نمشيو للبلاصة هذية ونوريكم الحفرة الكبيرة هذية. يعني كان فما شكون في المستقبل باش يجي للبلاصة هذية بالتحديد في جوزو، البلاصة هذيا واسمها الجوره. لحظه، خليني نقول لكم شنو هي الاسم نتاع البلاصه. البلاصة هذيا اسمها دوجره، دوجره، البلاصة اسمها دوجره، لكن الحفرة هذيا عندها الاسم نتاعها، لكن المنطقة هذيا اسمها الدوجره. donc كان فما شكون في المستقبل باش يجي، هذيا ثنيه وعندك parking لهنا، يعني ما تخافش من ال parking. اذا كانك بالسيارة باش تباركي الكرهبة نتاعك، عندك ال parking هذا تنجم تحط فيه السيارة نتاعك اللي باش تكريها اكيد. ولهنا عندك كيما نقولوا نحن بازار، وفما وين تاخذ شرب والا glace والا ماكله. في الماكلة فما بيتزا حسب ما ريت في التليفون، فما شكون يبيع بيتزا لهنا. وهذيك كيما نقولوا نحن كنيسة اما قديمة على الاخر على الاخر، والحفره موجودة لهنا شوية اخر ونمشي نوريكم الحفره. لكن خليني نوريكم الساعة ال vue اللي موجودة لهنا، وذي بلاصة كاسحه على الاخر على الاخر. يعني كان فما شكون يحب يتفرج في الغروب نتاع الشمس، هذيا من اقوى البلايص اللي تنجم تجيهم وتنجم تبقى غاديكا بالضبط. هيا لهنا بالضبط، لحظة خليني نوريكم بالصباع. لهنا تنجم تبقى، والغروب باش يكون في الشيرة هذيا، la Tunisie في الشيرة هذيا. سلام عليكم الولاد، كنكم تتفرجوا فينا من la Tunisie، سلام عليكم الولاد. اذا كانك تتفرج في ال vlog هذا، باز راك تعديت على ال vlog اللي قبل هذا. المهم ما عنديش ساعة انا من اللي هبطت، ولكن باش نحكي لكم شوية على قلة اللاوعي اللي عندنا في تونس، انه عباد توا مازالت تدخل الفيديوهات ولازم تحط حاجة هكايا négative، quelque soit سبان ولا حاجة لا علاقة ولا حاجة تحب démotiver ك. راهو انت يا معلم قاعد بجنب الوالدة نتاعك على ال canapé، ولا ممكن حتى قاعد على الارض اصلا، وقاعد تحط في commentaire كيما هكايا. حاول انك تبدل هكايا شوية في حياتك، حاول انك تمشي لبلاصه جديده، حاول انك تبدا حياتك في بلاصة جديده، ومن بعد تو تفهم علاش انك كتبت في العنوان هكاك. المهم ان شاء الله العباد تفهم انه راهو commentaire ات كيما هكا ما يتحطوش في بلدان متقدمه. راهو البلدان المتقدمة ما يجيش ويحط لك commentaire كيما هكا. بالله شوية tolérance، شوية كي وعي. كي تتفرج في حاجه، كان عندك حاجة تحب تضيفها ضيفها، كان عندك حاجة كي تحسها انها démotiver عبد وهو ماهوش يعمل في حاجة تافهه، ماذا بيك تخليها في وسط جلقتك وبلعها واخرها، حاشاكم وحاشا قدوراتكم. سنين التالي الماء كان موجود لهنا، البحر كان موجود لهنا، لكن البحر وانتم ما تعرفوا انه راهو فما برشا حاجات تبدلت في الدنيا، donc البحر رجع التالي. هذايا راهو déjà موجود، يعني تنجموا تدخلوا حتى للجوجل وتقراوا عليها الحكاية هذيا. الماء كله كان موجود لهنا ومن بعد وخر. نحب نوريكم حاجه، كيما تراو غاديكا بالضبط فما عباد بعد صبعي باز راكم تراو فيهم، فما عباد غاديك به، غاديكا فما عباد غادي لهنا كيما تراوها، وفما كعبتين هكاي. باهي، نقلبوا هكاي شويه، الفوق بالضبط غاديكا كان تراو الفوق بالضبط كيف كيف فما عباد غاديكا لهنا، هوا فما عباد لهنا، فما عباد، يعني حرفيا منين تتلفت تلقى ديما فما شكون طالع على بلاصة باش يشوف ال vue هذيا من شيره اخرى. يعني انت من هنا ما تنجمش تشوفها كيما تشوفها من غاديكا، على خاطر انا نشوف فيهم وهما يشوفوا فيا، يعني ما عندناش نفس ال point of view. هي بيدها نفس الاراء، كل واحد وال point of view نتاعو. باهي، حسيلو من الحكاية كنت نحكي فيها، المرأة سرحت غاديك، جابتنا للبلاصة هذيا وسرحت مشت غاديك تعيش في حياتها مع تليفونها. حتى المرأة كيف كيف ولات تصور في فيديوهات هكا وتهبط فيهم على ال social media، سوشو سوشو، تفكرتوها كطفلة اللي تقول سوشو. توا اللحظة الحاسمة، نمشي لل Blue Hole. هذه هي البلاصة شباب، كيما تراو هذايا هو ال Blue Hole. فما برشا بلايص تنجم تشوف فيهم ال Blue Hole هذايا، كيما تنجم تقف غاديكا ماكش باش تشوف برشا، كيما تقف لهنا تنجم تشوف شطر، لكن عقد ما تطلع وتمشي للبلاصة هذيك الفوق تنجم تشوف الحفرة هذيا خير، توضاح الرؤية كي تطلع الفوق. Voilà شباب، كيما تراو هذا هو ال Blue Hole. لهنا كيما تراو فما برشا حجر، لكن غاديكا غريق، ولهنا فما حفرة. Bon، ماهوش حفرة، هو ما تحسها كيما هكايا البلاصة تنجم تتعدى منها ب bateau صغير. مانيش عارف الماء هذايا جاي من البحر والا juste مسكره الحفرة من هنا ولا ال cave هذايا ولا اللي هو. هاني باش نطلع انا توا من غاديك ونزيد نتاكد est-ce que معناها الماء اللي جاي لهنا هو الماء نتاع البحر والا juste ماء موجود لهنا. انا نتصور ماء نتاع بحر. علاش مانيش متاكد؟ على خاطر ما فماش امواج هكايا داخل، خاطر البحر هايج. اذا كان هذايا الماء نتاع البحر نتصور راهو فما موجه متعدية من هنا، موجه كبيره. Donc نمشي للبلاصه هذيك ونثبت. البلاصة واعرة شوية شباب باش انك تطلع الجبل هذايا، خاطر تحسوا هكايا جبل، فهمتني؟ Bon، لهنا ما يبانش، اما من اللوطه يبان اللي هو جبل. بلاصة واعرة شويه. Juste حبيت نعطيكم نصيحه، كي تمشيو لبلايص كيما هكايا ماذا بيك تلبس سبادري بالرسمي، يعاونك باش انك تطلع بلايص كيما هكايا. تو مثلا عرضتنا واحده، نعرفش انا منين، من الهند، من الباكستان، وقفتنا على تصويره، تي même pas تعرف تمشي في الاحجار، لبسه sandale، كيفاش جاية البلاصة كيما هكايا ب sandale؟ فهمتني؟ Donc حبيت نقول لكم انه راهي بلاصة واعره. راكم تسمعوا déjà في الهيث، باش نموت باش نموت. مغامرات سحتوت. Bon، انا راني طلعت، c'est bon لهنا شباب، لكن قاعد نلوج على الغرزه، قاعد نلوج على البلاصة اللي نجم نطيح منها الدخلة هذيك باش نعرف est-ce que الماء اللي موجود غاديك ماء نتاع البحر ولا juste موجود غاديك. كيف توصل لهنا هاوكا حاطين لك plaque، عندك اربع حاجات، قال لك اللي راهو فما باتوات لهنا عندهم opération قاعدين يعملوا فيها، الله اعلم شنو هي l'opération. غاديك اللي تحتها ما ترميش حجر على خاطر الحجر هذا ينجم يتسبب فيه كارثه. غاديك طيش الحجر من ال cliff هذايا راهو غير قانوني، and whoever is caught in action will be prosecuted. يعني اي واحد راه باش يطيحوه، يطيش في الحجر من هنا، راهو باش يتعدى على المحكمه. الاخرانية CCTV 24 ساعة in operation، اللي هي الكاميرا. يعني راهي فما كاميرا لهنا، مانيش عارف وين، انا ما ريتش لا محالة كاميرا، اما باز فما كاميرا في بلاصة من البلايص. المهم وصلنا نحن للبلاصه هذه يا شباب، كما تراو ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله، دنيا ظلام على الاخر تحت الماء كيما تراو. لكن البلاصة اللي انا نحب نطيحها مازلت مانيش عارف وين، est-ce que موجودة لهنا، خاطر البلاصة ذي ماهيش واضحه، والا لا. يعني لازمني نمشي غاديكا باش نشوف البلاصة بالله وانا موجود لهنا. la Tunisie، محمود برسم ميمتك، طيش الشعول يا محمود، طيش الشعول يا bro. ما حتى واحد يطيش شعول شباب. هاي برا نكملوا المهمة متاعنا، let's go. C'est bon شباب، وضحت الرؤيه، وها هوك هذا هو ال cave، ريتوه؟ C'est bon، ترى فيه، خلينا نعمل لكم zoom شباب. ها هو ال cave، هذا هو ال cave، هذا هو ال cave لهني هذا. C'est ça، c'est ça، si si si، c'est pas les flics qui fait la loi. ملا احساس شباب، اقسم بالله احساس غير عادي صاحبي. ما فما حتى انسان لهنا، فما حتى انسان بحذايا، ما فما حتى انسان بجنبي، ما فما حتى انسان قدامي، ما فما حتى انسان ورايا، وحدي والبحر قدامي خويا. فما نسمه باهيه، تسمعوا باز في الصوت نتاع الريح. برجولية لهنا تجي ترتاح اعصابك من الحياة الشاقة نتاع راس لمبوت، تهرب ماك تاكسوات والكراوات والدنيا الغالية والمعيشه الغالية وال réactionات، كل مرة طلع لك صرصور، واش بيك ترياكتي على الموسيقى بتاعي؟ شكونك انت باش تقيمني؟ على اساس معناها انت معروف في العالم؟ ماكش معروف في العالم، يعرفوا فيك ولاد حومتك هكا. السلام عليكم، من غير ما تطولوا في المواضيع هذيا شباب، خليونا في الفلوجات احسن. Désolé، راهو اللي كان يحكي هذاك قبلي انا، ذاك راهو ماهوش انا، مش تبعني، ما نعرفوش. هذاك نتاع ال réactionات هذاك اللي هكا yeah boy what's good شباب، وكان ما نعرفوش، راهو خاتيني خاتيني، يعمل ياسر في المشاكل ولا هما يعملوا معاه في مشاكل، ما لا ما فهمتوش. انا كل مرة يحكي لي حكايه، يقول لي راهو يتلكشوا عليا، راهو نعرفش ما يغيروا مني، فهمتني؟ هكا توا لغتي يغيروا مني هذايا. فما راجل يقول يغيروا مني؟ بالله برا صاحبي شوف حل حياتك. المهم شباب، سامحونا على البين قوسين. بما انه توا 4 متاع العشية، وقايت متاع واحد يمشي يعمل تحريشة، وبعد التحريشة يمشي للغروب، يشوف بلاصة وين باش نوريكم الغروب وباش نعديو الغروب مع بعضنا. Let's go يا boy. لقينا بلاصة باش ناكلو فيها، ولا بلاصة هذيا الاسم متاع ال restaurant اسم تونسي، نادر، نادر fast food، ومحطوطين درابوات متاع البلدان العربية بما فيهم drapeau متاع تونس. يعني نادر هذا ينجم يكون مصري، ينجم يكون سوري، ينجم يكون تونسي، وينجم يكون زادة جزيري. انا باش نمشيو توا و on verra مع بعضنا من هو نادر، والا ال restaurant هذايا restaurant متاع ولا يتبع انا دولة. كيما ديما فري خواتنا، هذا ال restaurant من داخل تذكرك كي حاجة عربية. هذايا ال nappe متاع الطواول مزيان على الاخر، انا عاجبني ال nappe متاع الطاولة الحقيقة متاع ربي. هذه تحسها سجادة ولا مش عارف، حاجة كيما السجاد. المهم هذا هو المنيو. فما مقلوبة، نعرفش شنو هي المقلوبة، ما عمري ما سمعت بها. فما كفتة، كفتة، حوت في السلطة ولا حوت بالسلطة ولا سلطة بالحوت. فما كسكسي بالبصل، كسكسي بالبصلة، منسف هذايا باز تعرفوه المنسف، وفما دجاج برياني. الاسوام كيما تراو 19 اورو المقلوبة، كفتة 10 اوروات، اسوام مستحبة على الاخر على الاخر. كسكسي ب15 اورو باهي على الاخر، حوتة في السلطة ولا سلطة بالحوتة 12 اورو كيف كيف، 15 اورو هذايا البرياني، ظهر لي تعرفوه البرياني، روز بالدجاج برياني، والمنسف هذايا 15 اورو. اسوام باهية ومعقولة على الاخر. بالنسبة للمقبلات، خذينا فلافل وخذينا حمص، والمدام خذيت سلطة بالحوت، وانا خذيت كسكسي. الكسكسي هذا اتضح انه كسكسي فلسطيني، الكسكسي بالبصلة، كسكسي فلسطيني وباللحم متاع البقري. Donc نجربوه ونشوفوا خويا الكسكسي الفلسطيني، وكالعادة والعوايد free خواتنا. À part هذايا كيما تراو لهنا وحي الديليس، ظهر لي هذايا كيف كيف عندنا منه في تونس، موجود في تونس. ديليس nectar multivitamine، نتصور هذايا عندي عليه برشا، حتى كي روحت لتونس ما ذقتش منه. نذوق منه ونعطيكم روح الزبدة. ديليس مازال نانا الكل ولا ها. بسم الله ما شاء الله، هذه السلطة بالحوت، حمص، فلافل، خبز، وذا الكسكسي شباب، باين بنين، باين باين الكسكسي بنين. نجربوا خويا الفلافل مع الحمص. بسم الله بسم الله بسم الله. دمعة عالمية عالمية. What do you think about it? It's very, very, very good. I think it's the best what I ate. It's crunchy. I like it, it's very crunchy. خبز تاكل بيه الحمص. عيش يقولوا له الخبز هذا، يقولوا له عيش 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 وربي الريش. وقايت نذوقوا ال jus هذا اللي عندي عليه برشا، هي ما تعرفوش، donc اول مره باش تذوق ال jus هذايا وباش تعطيني زاده هي رايها. ريحه ال jus متاعنا كالعاده ديليس. Yeah, boy. It's not raw, it's like more with water. المكونات نتاع الكسكسي هذا باهي، الكسكسي ماهوش بالصوص طماطم كيما نعملوا فيه نحن. باهي، فما البتنجان، البتنجان اخذ الكسكسي في حتة تانية. فما قارص، فما الفلفل، وفما الحمص، وفما رشة معدنوس، وفما زادة فلفل بر العبيد. أنا نتصور البتنجان هو حاجة أساسية في الكسكسي هذا، كيما نحن عندنا القراع مثلا كيف كيف حاجة أساسية. بسم الله. ما يشبهش الكسكسي متاعنا الجملة، يختلف على الكسكسي متاعنا الجملة، تحسه هكايا مبلول شوية وتحسه ناقص صوص. احنا ديما عندنا الصوص هذاك بتاع الطماطم هو اللي مغذي الكسكسي برشا، لكن هذا تحسه هكايا مبلول، مانيش عارف كيفاش طاب هذا، apparemment طاب في الماء وتحط له صوص اخر. البيعة تكلفت 42 اورو، كسكسي ب 15 اورو، السلطة بالحوت 12 اورو، فما الفلافل وفما الحمص ومعاهم باكو jus ديليس. 42 اورو ظهر لي مستحب على الاخر على الاخر على الاخر، ما يتسماش غالي quand même الماكلة هذيا الكل. كان فما شكون باش يجي للبلاصة هذيا فيكتوريا، جوزو فيكتوريا، فما ال restaurant هذايا اسمه نادر. انا مشى في بالي نجم يكون تونسي، لكن طلع فلسطيني. المهم نمشيو توا للقلعة، نصوروا ال vue في القلعة هذيا، ومن بعد andiamo alla casa. هذه ثنية للقلعة، قلعة كبيرة على الاخر على الاخر، بازرة وكان يملكها ملك من الملوك الفينيقيين، خاطر هما يرجع اصلهم للفينيقيين. Donc نمشيو للقلعة هذيا ونلقاو ولا نشوفوا بلاصة وين باش نصور لكم الغروب نتاع الشمس. مياو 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 مياو. القلعة هذيا ها هو الاسم نتاعها، Cittadella. هذيا من داخل فما تصاور. Normalement هذوما هما الاسعار، يعني كان فما شكون يحب يدخل للقلعه لداخل، هذوما هما الاسعار. احنا مانيش باش ندخلوا، احنا باش نحاولوا نطلعوا الفوق للسطح كيما غاديكا كيما العباد هذوكم، باش نحاولوا نشوفوا الغروب ولا نتفرجوا في الغروب. هذه هي القلعة، حجم مصغر كما ترى، مصنوعة normalement بالحديد كما تنجموا تسمعوا، كلها بالحديد. هذايا الشكل المصغر متاعها، لكن ال vue حاجة ولا أروع. واو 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 واو. حتى من الاسانسور فما اسانسور. قبل قال لك الملك ولا الملكة، قال لك بخليين على الاخر، عملوا لهم اسانسور. فدلك عليكم شباب، فدلك عليكم ما شاء الله. شنيا كانوا قبل الفينيقيين يبنيوا، عندهم بني غير عادي. نحاولوا توا نلقاو ثنية للسطح باش نكملوا نتفرجوا في الغروب متاع الشمس. بالنسبة لل statue هذاي وال statue هذاي، هذوما الزوز قسيين، هذوما من جماعة الفاتيكان. هذايا توفى عام 1990 apparemment، حاجة كيما هكايا، ومكتوب لهنا هو il papa اللي يجي يزور للدين الكنيسية، أم الكنايس كلها تاع غاوديكس. يا بالتونسي هذايا يا معلم، مش نعاودو نقراو. البابا اللي يجي يزور للدين الكنيسية، أم الكنايس كلها تاع غاوديكس، وفيج جيارة pastorali تياغو تاع كيما ليل جيسو في الحسيلو المالتي متاعي تاع برشا. والسيد هذايا توفى عام 1864. البابا لي بمحبة ليما بهالها وقف الدجوزي تاع غاودكس. يعني شنو يعمل هذايا؟ يعني هذايا متاع هذايا البابا متاع الكنايس الكل، وهذايا اللي وقف حرب من الحروبات ولا حاجة كيما كانت. المهم ربي يغفر لكم ويسامحكم في زوز، انت زادة كيف كيف ربي يغفر لك ويسامحك. الزنقة presque نفس الكلمة، احنا نقولوا زنقة وهم يقولوا زنقة. زنقة يا زنقة لمنتنا، ضربت المنفع قتلت منفع. انا لقينا spot وين نجمو نشوفوا فيه الغروب، لكن ده اللي ça y est retard. اي نعم retard. لكن شباب على فكرة نحب juste نوريكم حاجة، اللي احنا توا في قلعة كبيرة على الاخر على الاخر، وكي نخزر للشيرة اليمين مانيش عارف كنت تنجموا تراوها والا لا، باش نحاول نعمل لكم zoom. فما قلعة اخرى تراو فيها القلعة ذي، يعني قبل كانوا فما برشا قلعات. حلوة حلوة الفازة، حلوة حلوة منكم يا الفينيقيين. Sinon شباب، هكا نكون وصلنا لاخر ال vlog نتاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة نتاع اليوم. مازلنا مكملين، مازلنا باش نصوروا اكثر واكثر واكثر واكثر. هذا الكل راهو تحضيرات لل projet الكبير اللي قاعد نحضر فيه، اللي هو الفلوجات اللي باش يصيروا في مالطا الكل، مالطا، جوزو، معناها كل مرة في بلاصه. واكيد فما برشا حاجات اخرين باش نحكي عليهم، اللي هما الريستورونات، الماكله، الاسوام، العيشة لهنا. كان فما شكون يحب يجي يعيش لهنا ولا كان فما شكون يحب يجي يعدي vacances لهنا، اكيد فما service اخر ان شاء الله في المستقبل باش نقدمه، اللي هو guide touristique. يعني كان فما شكون باش يجي لهنا ويستحق كي مثلا transport، يستحق مثلا بلايص، يستحق مثلا ما نعرفش ريستورونات، بيران، وين ينجم ياكل، وين ينجم يشرب، وين ينجم يحوس، وين ينجم يمشي، الفازات هذوما الكل نجم انا نقدمهم له اكيد. Sinon ما تنساوش رايكم في commentaire بكل احترام. ما شاء الله، ما شاء الله على ال vue. يعني انا باش نختم ال vlog، لكن ورايا vue غير عادية والغروب اللي ورايا غير عادي على الاخر. وبقدرة ربي ال service هذايا ماهوش باش يكون juste مع التوانسة ولا العرب كهاو، ال service هذايا باش يكون حتى بال anglais. باش نحاول اني نبني قناة جديدة بال anglais وباش نحاول اني نعمل فيديوهات غاديكا بال anglais. اكيد كان فما شكون يحب يسيبورتي من هنا ينجم يسيبورتي. كان فما شكون يحب زادا يدعم، اللوطة في ال description فما lien تنجم تدعم باللي تحب عليه انت. تحب تدعم ب j'aime، تحب تدعم بالفلوس، تحب تدعم ب commentaire، ادعم باللي انت تحب ولا باللي انت تقدر عليه. ال projet هذايا كما قلت لكم مخصص ال période هذايا juste فلوجات وتصوير، باش هاكا نحاول اني ننجح ال qualité نتاع الفلوجات في المستقبل. Sinon ما تنساوش رايكم، راهو يهمني على الاخر على الاخر، اك الكومنتاريات الباهيين. Sinon اك الكومنتاريات اللي لا علاقة بال vlog خليهم في جلغتك وسكر جلغتك وحاول انك تبصها. المعلومة اللي ما تفيدنيش انا وما تفيدش العباد، حاول انك تبصها، خليها تندثر في الهواء. Sinon تو ما بقى لي كان نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.